يلا يا عمر يلا قول لنا. بقول نسب الريد والهم. منو؟ نسب الريد والهم. نسب عديل هاي بالله يا زول. والله اسمع بس. انا كنت مصر على انه الريد والهم اخوان، وانا لسه مصر على انه الريد والهم اخوان. الريد ود بنت الشوق واللهفه، اللهفه اللي بتعم الاشجان، والهم اكبر اولاد الغم. الغم معروف ود الاحزان. يا سلام. ها أشجان الريد وحزان الهم في حسبة كل أنساب الدم أخوان من نفس الأب والأم. يا سلام. ومزاجهم واحد ونفس الطعم، يا يتشابهوا في كل الألوان. وأنا لسه مصر كويس على إنه الريد والهم أخوان. كويس. والخوة اللي بين الريد والهم ما جات من محض فراغ وعدم، جات بأمشاج من لحم ودم، بقصة حب كانت سيرة. يوم بالتشوق ادوها الغم والغيرة ملت قلبها غيرة، قالت حرم كذاب الغم كان يقدر يعرس بيد غيره. والحزن حلف بالدمع طلاق، الحزن حلف بالدمع طلاق. لو ما الغم عرس بالتشوق كان يملى عقاب الريد فراق. والغم كان راجلا فقري وشين، بس كان زولا دغري وواضح ما زول وشين. والشوق عارف كيفين بيته، الشوق عارف كيفين بيته بحب الغم كانت أسيرة. قال أحسن يلم بين القلبين وارتاح من سيرة هالسيرة. في ليلة اختلفت عن غيره الغم زفوه للسمحة عريس، في أجمل موكب زفة وسيرة. فرحوا الأطفال وتلمت كل الحلة هناك، نسوان ورجال. الحفلة بدت وقام غنى الفل. الفرحة رمت للشوق شبال، والخوف طربان. وكان أول يوم تدخل أفراح بيت الأحزان. وكانت أيام زي أجمل عيد، أيام زي أجمل عيد. وتلم الغم على بيت الشوق والغيرة هناك في نار تقيد. وعاشوا الاثنين زي أحلى اثنين، بكروا بيود سموه الريد. والريد قرب بين القلبين كل ما الأقدار كانت بتكيد. هبت الشوق في يوم عادي زي عادة كل نسوان الحلة، لفحت توبة وقالت تمرق تدي الجارات في الحي طلق. غشت الآهة تكفر لها، الآهة تكفر لها. يا سلام يا عمر يا أخي. هاك يا حق الله وبق الله يا بنت الشوق، هيا الفالحة ماك عارفة سجم. جدك في الحزبة أخالي لزم. حبوبة عمة خال بد عمك جابت خالة حبوبتي، جابت اللهفة جابت أمك وجابت الحسرة يا جابت. سلام. اجيب من حبوبة خالد بدعمك جدك في الحزبة لا ده لا خالي ارجع لزم. ارجع حبوبة خالد بدعمك. أي بالمناسبة الكلام ده حاصل كله يعني ما جد يعني. لا جد ما شربك يعني. قول. حبوبة عمة خال بد عمك جابت خالة حبوبتي، جابت اللهفة جابت أمك. اللهفة جابت بنت الشوق، جابت اللهفة جابت أمك. امك صح كلامه صح. كويس. وجابت الحسرة جابتني. داير الرغم دي حزبة الوطني. طويلة عليك يا بنتي وشجرة كبيرة، في غمرة هاتيك السيرة جات الغيرة. كان أول يوم يتلاقوا الغيرة وبنت الشوق. كان بنت الشوق بجد خايفة، لكن الغيرة بخبث شديد ببسمة وش كانت زايفة قدرت تقلع منها خوف. وغمزا همس النسوان الجن في القصة البين المعروفة. يا بنت الشوق ما يهمك عادي، كل زول قسمته بيشوفها صح. والأقدار المكتوبة علينا بنرضابها ونرضخ لظروفها. يا سلام. وأنا هسه الفات ما واجعني، الفات أوراقه بقت مكشوفة. واجعني الغم الما مهتم، شايفاه شايف غيرك شوفه. يا سلام. قبال متواصل في كلامه النار انطلقت في جوفه. قامت وما شايف القدامه ما بين موجوعة وملهوفة. وقالت للغم بس طلقني ما دايرة معك دنيا أشوفها. يا مرة مالك بس طلقني كده يا أخي اهدي بس طلقني، يا أخي استهدي بس طلقني بس طلقني. يا أخي طلقانة ما دام بتشككي في ريدي، الريدة معاك تبحر مانا. وتفارقوا بالتشوق والغم ويتمزق أقوى نسيج من دم. وامتن بنيان الريد يتهدم، والغيرة هناك نصبت صيدة ووقع في شرك الغيرة الغم. وجابوا له مود سموه الهم. كده صبح الهم والريد أخوان ما منهم واحدة بس نفس الأب. يا سلام. من ذاك الحين كده صبح الريد والهم أخوان من نفس الأب. من ذاك الحين ولحد الآن ما تفارقوا تب. بقى ما فيش ريد على وجه الأرض من غير أحزان وهموم وتعب ومآسي وصد. وعوازل تبقى قصادك سد، وفتوق من فرقة ولا بتنسد.
وبدون ما تذوق في الريد احزان ما بتعرف طعم الريد الجد. بقى في العشاق مفهوم راسخ، مفهوم راسخ، من كد هموم الريدة وجد من كد هموم الريدة وجد ريدا منساب لأبعد حد. وأنا لا من كنت مصر جدا ومصمم جد على إنه الريد والهم أخوان والنسب اللي بيناتهم ممتد، ما كان من محض فراغ وعدم، كان بأمشاج من لحمي ودم، الخوة بين الريد والهم. يا سلام يا سلام. عبقرية والله، عبقرية.